أهلا وسهلا فيكم في قناة اي فولش تك. معكم أخوكم حسن العوامي. لو ما كنت مشترك بالقناة أتمنى تعمل اشتراك للقناة وتفعل جرس التنبيهات حتى يوصلكم جديدنا أول بأول. لو كنت محتار إيش أفضل جهاز ماك ممكن تقتنيه، في هذا الفيديو راح أوضح إيش الفرق بينهم وإيش الجهاز الأنسب حسب احتياجك وحسب استخدامك والبرامج اللي ممكن تستخدمها. يلا نبدأ. طبعا الأغلب عارف أن أبل بدأت تصنيع معالجاتها الخاصة للماك، ومعروف أن أجهزة الآيفون والآيباد والساعة أبل تحتوي على معالجات أبل من مدة طويلة، تعتبر هي أقوى المعالجات بالنسبة لأجهزة الجوالات والأجهزة اللوحية والساعات الذكية. والآن أبل أضافت معالجها الخاص للماك وهي ماك بوك برو 13 إنش، ماك بوك اير والماك ميني، وجميعهم راح يحتوي على معالج ابل اللي اطلقت عليه اسم M1. خلونا نبدأ بالفرق بين الماك بوك اير والماك بوك برو. هم بنفس المعالج، الاغلب راح يقول اذا بنفس المعالج يعني ما في فرق بينهم، لكن ابل خلت بينهم فروقات بسيطة راح تفرق عند بعض المستخدمين. اول فرق هو الباتري. الماك بوك اير يحتوي على بطارية توصل الى 18 ساعة من الاستخدام، بالنسبة للماك بوك برو راح يحتوي على بطارية اكبر توصل الى 20 ساعة تقريبا من الاستخدام، يعني راح تنسى تشحن الجهاز في اغلب الاوقات لانه راح يعطيك بطارية توصل الى نهاية اليوم تقريبا. ثاني فرق، ماك بوك اير لا يحتوي على مراوح لتبريد المعالج، لأن معالج M1 راح يعطي طاقة كبيرة وأغلب الأحيان ما راح تحتاج المراوح للاستخدام الطويل. لكن الماك بوك برو راح يحتوي على مراوح لتبريد المعالج، لأنه راح يخدم شريحة المستخدمين اللي راح يستخرجوا أكبر طاقة من معالج M1، مثل مستخدمين البرامج الثقيلة أدوبي، فاينل كات برو، اكس كود أو اللوجيك برو وغيرهم. طبعا هذا ما يقلل من قوة وأداء ماك بوك اير أو إنه ما راح تقدر تستخدم مثل البرامج هذه عليه، لا، هي راح تشتغل بكل سلاسة، لكن للاستخدام الأطول راح تحتاج تبريد للمعالج. وهنا راح تكون أفضلية الماك بوك برو لأنه يحتوي على المراوح لتبريد المعالج في حال احتاج أو استخدم أكبر طاقة من المعالج. ثالث فرق هو التاتش بار، وهو حصريا على ماك بوك برو. التاتش بار هو عبارة عن شريط زجاجي في أعلى لوحة المفاتيح، راح يتغير حسب التطبيق أو المتصفح اللي راح تستخدمه، ويعطيك اختصارات لتسهيل الاستخدام. طبعا ماك بوك اير ماك بوك برو راح يكونوا 13 انش. في حال كنت تحتاج تستخدم شاشة أكبر تقدر تروح للماك بوك برو 16 انش بمعالج انتل i9. طبعا بنصح في حال انك ما تحتاج الجهاز في الوقت الحالي تنتظر، لأن أبل وعدتنا على السنة الجاية واللي بعدها راح يكون انتقال شبه كامل إلى جميع أجهزتها بمعالجات أبل، وزي ما قلنا الآن هي بدأت ب3 أجهزة وراح تنتهي بجميع الأجهزة إن شاء الله. الجهاز الثالث والأخير هو الماك ميني، يعتبر هو أصغر جهاز بينهم. طبعا في حال انك تحتاج جهاز منزلي او مكتبي راح يكون انسب وافضل خيار هو الماك ميني. كل اللي عليك تاخذ شاشة تدعم ثاندربولت او تدعم HDMI وراح تقدر تستخدم الجهاز بكل سهولة. طبعا ما يحتاج تشتري شاشة بسعر عالي، اي شاشة اهم شي تكون تناسب العمل اللي انت راح تستخدم الجهاز عليه. جميع الأجهزة الجديدة راح تحتوي على التحديث الأخير وماك OS بيج سير، وراح تكون داعمة لتطبيقات الآيفون والآيباد. هذا الفضل يعود إلى معالج أبل الجديد M1. طبعا حسب التجارب والإعلان الرسمي من أبل تظهر لنا قوة معالج M1 من أبل، ويكاد يتفوق في بعض الأحيان على أقوى معالجات انتل وهو i9 الموجود في الماك بوك برو 16 إنش والآي ماك 27 إنش. وبكذا وصلنا إلى نهاية الفيديو، أتمنى تكونوا استفدتوا، ولو عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا مشاركة ولايك على الفيديو، ونشوفكم بالفيديو القادم.